هسه فرضا ويجينا اشعار انه اجتمع الاطار التنسيقي والدوره الثانية للسيد رئيس مجلس الوزراء محمد شياع، ماذا ستفعل؟ اولا شنو امكانية؟ أيوة. كيفكم؟ انا وابو عمار واحد، نقعد لهم ركبه ونص. اريد اسمعك. نقعد لهم، نكون معارضين لهم كل حكومة. لا، هي شنو امكانية ان يتولى السيد؟ مستبعد. لا، ماكو، انتهت. اي، مستبعد. انتهت؟ أي. من؟ انتهت، يعني انت الاطار من غير السوداني 120. زين. انتهت هاي، خلاص. ماذا عن الرفيقين اللي عنده تاجر فيديوهات selfie؟ okay، هاي تزلق شوي، الامريكان دائما يزلقون. ماذا عنهما؟ شنو ماذا عنهم؟ شنو؟ يعني دعم من انا الشرع او الجولاني، علاقته طيبة بالقصر الحكومي، وعلاقة طيبة بقطر، وعلاقة طيبة اكو مبعوث يعني هاي يجي. مفخرة؟ هاي ذم، هاي جاي ذم بيهم انت. حكومة هذا تاجر مخدرات يدعمها، شنو الداعي بيها؟ حكومة اذا ما بيها انفاس مباركه، اذا ما بيها اصوات شرعية حقيقية.